السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. طبعا زي ما وعدتكم اني انا راح اسوي فيديو على البايوستات اللي هي المحاضرة الاولى، بس راح ابدأ من الكونفيدنس انترفال والبي فاليو وتحت. احس باقي المحاضرة اللي فوق سهلة، يعني تقدرون ترجعون لها من المحاضرة وتفهمونها. المهم نبدأ اول شيء بفكرة التستينج. الحين أنا لو عندي درج، وهذا الدرج أبي أختبر فعاليته على population معينة. عندنا هذه هي البوبيوليشن، مو معقولة إني أنا أجرب هذا الدرج على كل البوبيوليشن، صح؟ لذلك راح آخذ سامبل، وهذا السامبل راح يكون representative للبوبيوليشن، ولازم أكون أنا متأكدة إن هذا السامبل representative للبوبيوليشن. لذلك ندخل على term اللي هو الconfidence interval. إيش هذا الconfidence interval؟ خلينا نقرأ هذه الجملة. 95 confidence intervals provide a range of values within which true population mean is likely to lie. إيش معناته range و true population mean is likely to lie؟ الحين أقول لكم. الدرج عندنا خلينا نتخيل أنه حق البلد بريشر، وهو خافض البلد بريشر. لو جبنا هذا الدرج وأعطيناه كل السامبل اللي عندنا، في ناس راح يكون عليهم minimal effect، هنقول مثلا أقل واحد خفضه بنسبة أو بقدر 5 ملم ميركوري، وبعدين في ناس 5 6 7 9، خلينا نقول أعلى شيء 10 خفضه بمقدار 10 ملم ميركوري. تمام. إذا هذا هو الرينج اللي عندنا طلعناه من السامبل. الكونفيدنس انترفال هي إني أكون 95% sure إن الرينج اللي طلعته تمام راح يكون البوبيوليشن مين، لأن لو أخذ كل البوبيوليشن وأعطيهم الدرج إنهم راح يكونون within this range. إذا population مين، يعني لو أخذ شخص، بعبارة أخرى لو أخذ شخص من البوبيوليشن وأعطيه الدرج، أكون 95% متأكدة إنه راح يكون الإفكت حق الدرج عليه within this range، مثلا 5 إلى 10. فخلنا نشوف هنا 95 confidence interval provides a range of values within which true population value of interest is likely to lie. فهذه الكونسبت حق الكونفيدنس انترفال. اوكي، ومن هنا نجي على تيرم ثاني اللي هي البي فاليو. البي فاليو هي بكل بساطة تكملة ال95. يعني إذا أنا قلت إني 95% واثقة إن المين of the population بيكون within this range، عندي نسبة 5% إني أنا أكون خطأ. 95 ناقص 100 5، صح؟ وهي نفسها 5% اللي هي تنكتب كذا P value اللي نشوفها دائما. وهذه ال P value عندنا 2 P value احنا نتعامل معاها في البايوستات. computed P value اللي هي طلعها الكمبيوتر من tests اللي احنا مسوينها. ال P value اللي اصلا متفقين عليها العلماء، يعني أقصد يعني علماء البايوستات انهم متفقين ان نسبة 5% ان احنا نكون خطأ we can accept it، أو إنها تكون by chance جات. أكثر من 5 معناته إن نسبة الخطأ عالية، وإحنا ما نقدر إن we risk البوبيوليشن باختباراتنا الحبيبة ونروح نسوي ريليس للدرج والchance إنه يكون خطأ أكثر من 5%. No, we don't accept it. طبعا 5% نترجمها بشكل ثاني إن نكون 1 من 20 chance of being wrong، أو إن الريزلت جات by chance. أحيانا في يكون عندنا confidence interval 99%، يعني عندنا 99% ثقة إن إحنا ما جات by chance، أو إن المين population بتكون within this range، والبي value تكون بس 1%. هذه يستخدمونها للأشياء اللي تكون تحتاج دقة عالية، الريزلت حقتها يعني ريسك إن إحنا نخليها أقل دقة، نبغى الشانس إن إحنا نكون غلطانين أقل. إذا هذه هي ال P value. فإذا كانت عندنا P value 0.06 أعلى من 5 معناته chance أعلى، معناته no we don't accept it. أما إذا كانت الشانس أقل
من 5 بالعكس كل ما كانت أقل كل ما معناته إن إحنا الشانس أقل والريسك أقل على population. The larger the sample size of participant in the study, the smaller the confidence interval will be and the more precise the point estimate will be. طبعا إيش قصدهم هنا؟ كل ما زدتي السامبل سايز كل ما قل الرينج اللي تطلعينه، مش قل الكونفيدنس انترفل كنسبة ثقة، لا قل الرينج. يعني إذا كان هنا قلنا 5 و10 كل ما زدتي السامبل كل ما كان أدق، مثلا بيكون 6 و9، 6 إلى 9 زي كذا. أول الحين بنتكلم عن relative risk وإيش معناتها وليش it does not. إذا كانت cross 1 معناتها إن it's not يعني there is no difference. الحين بنشوف. أول شيء relative risk هي الناس اللي عندهم الديزيز وexposed على كل الexposed، والناس اللي عندهم الديزيز بس they're not exposed على كل الناس اللي مش exposed. هنا كل ما زاد عندي الناس اللي عندهم ديزيز وexposed، يعني كل ما زاد البسط كل ما زاد الرقم اللي فوق، تمام؟ وعلى العكس هنا كل ما الناس اللي عندهم ديزيز زين عندهم الديزيز بس they're not exposed كانوا أقل كل ما بين لأنه ما في correlation. فهمتوا؟ يعني بيكون عندنا الناس اللي exposed بيكون عندنا الناس اللي not exposed عددهم كبير مقارنة بالناس اللي not exposed وعندهم disease كانوا هذول مثلا خلينا نقول قليلين، معناته إنه كأنه ما في correlation between smoking and lung cancer، لذلك بيكون عندنا تحت قليل. في هذه الحالة راح يكون عندنا راح تكون عندنا ال relative risk عالية جدا، والسبب إن ال exposed people هم أكثر من الناس اللي not exposed، فبتكون عندنا أكثر من واحد، معناته it's a risk factor صح؟ والعكس إذا كانوا ال exposed people قليلين وال not exposed يعني أكثر معناتها ما في correlation، وأحيانا معناته إنه يكون protective. شلون يعني protective؟ إنه إذا أنتي سويتي هذا الانترفنشن بيكون عندنا الديزيز أقل، لذلك بيكون عندنا protective. it's a protective مو ما في correlation. protective معناته إذا زاد أكثر من واحد راح يكون عندنا risk، إذا عكس كان المقام أعلى اللي هو not exposed من الناس exposed معناته إن it's a protective بيكون أقل من واحد. طب إذا كان اللي exposed والnon exposed نفس الشيء، مثلا هنا 2 وهنا 2 بيطلع الرقم واحد، ف there is no difference إذا كانوا exposed أو not exposed. لذلك شفنا هنا لذلك نشوف هنا if the confidence interval does not cross 1 لأن if it does معناته there is no difference. if it does not cross 1 يعني كانت protective أو risk factor the point estimate significant at p value تكون أقل، والpoint يعني شفنا إذا كانت ال p value أقل من 0.5 معناته كلامنا significant، ومعناته إذا كان protective مو by chance، غالبا 95% احنا واثقين إنه هذا مو by chance، تمام؟ أيضا إذا كان protective نفس الشيء. فهذه هي relative risk مع رقم واحد. أوكي الحين نجي لآخر نقطة اللي هي p value مع null hypothesis. في البداية في basic steps of statistical inference أن أول شيء we define our question أو الشيء اللي إحنا نبغى نسويه. مثل ما قبل شوي قلنا إنه والله إحنا نبغى نسوي هذا الدرج ونسوي له تيست، وإحنا نتوقع إن هذا الدرج راح يخفض البلد بريشر. لازم نتحدى الكلام اللي إحنا نقوله، وهذا ما يسمى بالnull hypothesis. الnull hypothesis دائما تعاكس الشيء اللي أنت تبين تسوينه. مثلا قلتي هذا الدرج يخفض البلد بريشر، الnull hypothesis اللي راح تتحدى كلامك بتقول لا والله هذا الدرج it does not lower the blood pressure. ولما نقول أن it does not يحتمل احتمالين.
we either reject it ويطلع كلامنا الصح، أو أنه we do not reject it we do not reject it ويطلع أن كلامنا لازم نعيد النظر فيه ويكون خطأ. We don't accept it. We never accept the null hypothesis. We either reject it or fail to reject it. Saying we do not have sufficient evidence to reject it is not the same as being able to affirm that it is true. هاي statement من الكتاب. زين، فيعني ما نقدر احنا we do not accept it، لأن مو معناته لأن ما عندنا evidence، بس we do not reject it. فهمتوا؟ we do not accept it بس we do not reject it. تمام؟ فنشوف احنا متى we reject it ومتى احنا we do not، على حسب ايش. نرجع مرة ثانية لل p value. ال p value إذا كانت 0.05 وأقل معناتها we accept it. إذا كانت 0.05 وأعلى خلاص وأقل معناته we reject null hypothesis. خليني أحط لكم x عشان إذا كانت أكثر we fail to reject it ونعيد النظر في الدرج حقنا. تمام؟ هذه فائدة ال p value. ليش؟ لأن كل ما كان أعلى معناته كل ما كان by chance معناته إحنا ما نقبل وناخذ ال null hypothesis في عين الاعتبار. طبعا في عندنا فوق زي ما اتفقنا، فوق في عندنا type 1 error. إيش هو type 1 error؟ type 1 error هو عبارة عن rejecting the null hypothesis when it is really true. الحين مو احنا سوينا لها rejection، رحنا طلعنا ال p value وال p value طلعت لنا 0.05 معناته أو أقل، معناته إن عندنا 5% chance أن نكون إحنا غلطانين. يعني إحنا سوينا لها rejection وقلنا والله إنها لا، هي كانت تقول إن drug مو فعال، لا، لكن طلع عندنا أقل من 5%، ف we rejected it. بس إيش احتمال إن تكون إحنا غلطانين وفعلا null hypothesis هي اللي صح. هذا ال type of error يسمونه type 1 error. It is rejecting the null hypothesis when it is really true. طيب تمام. نجي للنقطة اللي بعدها. p value are often attached to a significance or alpha level اللي هو العلماء اتفقوا عليه 5%، وهو أيضا بعبارة أخرى 1 in 20 اللي هي chance of being wrong. Since 1 in 20 chance is small enough risk to be wrong، احنا اتفقنا انها مقبولة. So if a p-value was found to be less than 0.05 then result would be considered statistically significant and the null hypothesis would be rejected. بس تقريبا هذا هو كل زبدة ال p-value وال confidence interval وال type 1 error وال relative risk، وليش إذا واحد معناته ما في difference، وإيش ال correlation معها، يعني الريزلت اللي إحنا نطلعها مع ال p value. طبعا البارامترك والنون بارامترك بسوي لها فيديو لحالها اللي هو part 2. توفيق.